السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد ديالي. الفيديو ديالي غادي يكون تكمله على الجزء الاولاني اللي فايت لحت لكم على اتصال بصفه عامه. شنو هو الاتصال ديال العدديه؟ دونك اللي باقي ما شافش الجزء الاول يمشي يشوفو. زدنا دابا الجزء الاخر اللي هو الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. دونك هنايا غادي نشرحوا مزيان شنو هو الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. غنعطيكم بعض الامثله باش تفهموا مزيان امتى كنطبقوهم، كيفاش تصايبوا تمارين اللي فيهم الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. وقبل من هذا الشيء ما تنساوش انكم تابعوني على الانستغرام، خليكم هنايا في الجنب تما كيف تقدروا تسولوني على اي اسئله او على اي حاجه باقي ما فهمتوهاش مزيان، باش نحاول ان شاء الله ندير لكم على شكل فيديو. دونك دابا بلا ما نطول عليكم خلينا نبداو. لتكن اف داله عدديه معرفه على واحد المجال اللي هو اي، نقول ان اف متصله على اليمين في A إذا وفقت، إذا كان ليميت ملي إكس كيمشي لنا لأ، إكس كبر من A ديال اف لإكس كتساوي اف لأ. هذا ديال الاتصال على اليمين. دونك نقول أن اف متصلة على اليسار في A إذا وفقت، إذا كان ليميت ملي إكس ملي إكس كيمشي لأ، إكس صغر من A ديال إف لإكس يساوي لنا إف لأ. دونك هذا هو التعريف. دابا التعريف ديال الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. دابا غادي ندوزو للخاصية. الخاصية هي كالتالي. دونك إمتى إف كتكون متصلة على A كلها. دونك خاصية اف متصلة في A إذا وفقت، إذا كانت متصلة على اليمين في A وعلى اليسار في A. غادي نعطيو واحد بصفة عامة. يعني شنو هي هذه؟ يعني اف متصله في A هادشي كيكافئ. دونك هادشي كيعني ان ليميت كون اكس كيمشي ل A ديال اف لإكس كيساوي هنايا اكس كبر من A يعني على اليمين كيساوي ليميت ملي اكس كيمشي ل A ديال اكس صغر من A يعني على اليسار ديال اف لإكس خصو يكونوا كيساويو اف ل A. دونك امتى كنقولوا اف متصله في A؟ اذا كانت متصله على اليمين ومتصله على اليسار. يعني اذا كانت الليميت ديالها على اليمين كتساوي الليميت ديالها على اليسار كيساويو كلهم اف ل A. هي فاش كنقولوا ان الداله اف متصله. دونك هنايا عطيتكم تعريف شنو هو الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار، وهنايا عطيتكم خاصيه امتى اف كتكون متصله بصفه عامه. يعني امتى كتكون متصله في واحد النقطه. يعني امتى كتكون اف متصله في A؟ اذا كانت متصله على اليمين في A ومتصله على اليسار في A وبجوجهم كيساويو لنا اف ل A. المهم هذه هي الخاصيه. بون هذا هو الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. دابا غادي ندوزو لحوايج اخرين باش تفهموا اكثر هذا الحال هذا الجزء. المهم دابا ندوزو امثله باش تفهموا مزيان هذه الخاصيه. المثال هو كالتالي. تكون اف داله عدديه معرفه بما يلي. فوالا ها هي الداله العدديه. خاصنا نبينوا ان الداله اف متصله في صفر. شنو كتقول القاعده باش تكون اف متصله في صفر؟ خصوصا عندنا هنايا اليسار وهنا عندنا اليمين. دونك خاصها تكون هذا كيكافئ ان خاصها تكون ليميت كون اكس طونفيغ صفر ديال اكس صغر من صفر ديال اف لإكس خصو يساوي لينا ليميت كون اكس طونفيغ صفر ديال اكس كبر من صفر ديال اف لإكس خصو يساوي لنا اف لصفر. يكون على اليسار كيساوي لنا على اليمين كيساوي لنا كلهم صفر باش نقولوا ان اف متصله في صفر. فهادشي اللي غادي نديرو دابا. خصنا ندرسوا الاتصال على اليمين، من بعد ندرسوا الاتصال على اليسار، من بعد نشوفوا واش كيتساواو واش كيساويو لنا اف لصفر. غادي نديرو ندرس اتصال على اليمين على اليسار في صفر. دونك اول حاجه غادي ندرسوا الاتصال على اليسار في صفر. دونك عندنا هنايا الداله هي كالتالي. عندنا اف لإكس كتساوي 3 ناقص إكس أس 2.
دونك حنا عارفين يعني الا قال لك على اليسار كتاخذوا ديك الداله اللي معرفه على اليسار، دونك كتخدموا غير الفوقانيه ما التحتانيه نساوها، حيت قلنا على اليسار في صفر دونك اكس كيصغر من او صفر هذه هي على اليسار، دونك غنخدموا بهاد الداله. الا قال لك على اليمين غتخدموا الداله الثانيه، دونك ملي كيقول لكم على اليسار نساو الداله الثانيه ما تخدموش بها، ديروها بحال ما كايناش، خدموا فقط بالداله الاولانيه. دونك حنا عارفين الا درنا هنايا اف لي صفر، عندنا اف لي صفر كتساوي 3. دونك ليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال يعني على اليسار ديال اف لي اكس كتساوي لينا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال يعني اكس انفيريور ا زيرو ديال 3 ناقص اكس اس 2. دونك غنعوضو غتساوي لنا 3 ولا كتساوي اف لي صفر. فوالا اذا الداله اف متصله على اليسار في صفر. دابا درسنا الاتصال على اليسار في صفر، دابا غادي ندوزو الاتصال على اليمين لندرس الاتصال على اليمين في صفر. دونك غادي نديرو ليميت، دونك غادي نخدمو كما قلت لكم نخدمو الثانيه. دونك اف لي اكس كتساوي اكس اس 2 ناقص 3 على 2 اكس ناقص 1. دونك هنايا هادي هي اللي ديال على اليمين، دونك هي ليميت كون اكس طون فيغ زيرو يعني على اليمين ديال اكس اس 2 ناقص 3 على 2 اكس ناقص 1. غادي نعوضو هنايا الصفر، يعني هنايا صفر تبقى ناقص 3، الا عوضنا هنا في الصفر تبقى لنا ناقص 1. دونك تبقى لنا ناقص 3 على ناقص 1 اللي هي كتساوي 3 اللي هي كتساوي اف لي صفر. وبالتالي اف متصله على اليمين في صفر. وعندنا الا جيتو تشوفوا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو على اليمين كيساوي لينا ليميت كون اكس طون فيغ زيرو ديال على اليسار كيساويو اف لي صفر اللي هي كتساوينا 3. ومنه اف متصله في صفر. ملي بيناها متصله على اليمين ومتصله على اليسار فهي متصله على صفر. دونك فوالا طبقنا الخاصيه اوتوماتيكمون، خدمنا بهذا الشيء. دونك وخرجت لينا في الاخر انها متصله، بما انها خرجت لينا على اليمين متصله وعلى اليسار متصله. بون دابا ندوزو لتمرين اخر باش تفهموا مزيان هاد الخاصيه. الا فهمتوا هاد التمرين راكم فهمتوا هاد الجزء فريمون. الا فهمتوه مزيان حيت تالمون ساهل، راه يعني بلا ما تعقدوا راسكم من الديبار تبان لكم هنايا ودخلوا. دونك الا فهمتوا هادو راكم فهمتوا شنو كنعنيو بالاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. المهم دابا ندوزو للتمرين. التمرين هو كالتالي: لتكون اف معرفه على ا بما يلي، يعني عندنا اف ل اكس كتساوي 3 جذر اكس ناقص 2 اكس زائد 5. اكس كبر من 4 يعني على اليمين ديال 4، و اكس و اف ل اكس كتساوي اكس زائد ك الكل اس 2 الا كانت على اليسار ديال 4 يعني اكس يساوي 4. شنو قال لك هنا في التمرين؟ اعطي قيم ك بحيث تكون اف متصله في النقطه 4. دونك خصنا نعطيوك القيم ديالها بحيث انها تكون متصله في 4. شنو قلنا هنا في الخاصيه باش تكون اف؟ دونك اف متصله في 4 مثلا، هذا كيكافئ ان خصها تكون ليميت كون اكس طون فيغ 4 يعني على اليمين ديال 4 خاصها تكون كتساوي لنا ليميت كون اكس طون فيغ 4 على اليسار ديال 4 ديال اف لي اكس خصو يكون كيساوي لنا اف ل 4. دونك خصو يساوي لنا على اليمين كيساوي على اليسار كيساوي لنا اف ل 4. دونك اول حاجه غادي نشوفوا شكون هي فيهم اللي ما عندناش فيها كا. دونك هاد الاولانيه هي اللي ما عندناش فيها كا. دونك غنحسبوا الليميت على اليمين في ا على اليمين ديال 4 وعاد منه غادي نستنتجوا القيم ديال كا. دونك من جهه لدينا ليميت باللي اكس 4 يعني على اليمين ديال 4 ديال اف لي اكس اللي هو كيساوي لنا ليميت باللي اكس كيمشي 4 اكس كبر من 4 ديال 3 جذر اكس ناقص 2 اكس زائد 5. الا عوضنا 4 هنا دونك هنا 3 جذر 4 هي 2 يعني 3 في 2 هي 6 ناقص 2 في 4 هي 8. دونك 6 ناقص 8 هي ناقص 2 زائد 5 يعني هي 3. دونك هنايا كتساوي لنا 3. دونك فوالا
كتساوي لنا 3. فوالا الاولانيه كتساوي لنا 3. وعندنا من جهه ثانيه دونك غنحسبوا ليميت كون اكس كونفير ل4. دونك ليميت ملي اكس كيمشي ل4 يعني على اليسار ديال اف لي اكس كيساوي لنا ليميت ملي اكس كيمشي ل4 ديال اكس زائد ك الكل اس 2 اللي هو كيساوي عوضنا 4 في اكس دونك هو 4 زائد ك الكل اس 2. امتى قلنا كتكون الداله اف متصله؟ دونك باش تكون الداله اف متصله في النقطه 4 خاص يكون عندنا هذا كيساوي لنا هذا. المهم الداله اف متصله في 4 اذا وفقت اذا كانت هذا دونك ليميت ملي اكس كيمشي 4 دونك على اليمين ديال 4 ديال اف ديال اكس يعني ديال 3 جذر اكس ناقص 2 اكس زائد 5 كيساوي لنا الليميت ملي اكس كيمشي 4 ديال على اليسار ديال 4 اللي هو هذا اللي هو اكس زائد ك الكل اس 2. دونك هذا شحال خرج لنا كيساوي 3 وهذا شحال خرج لنا كيساوي 4 زائد ك اس 2. ومنه يعني خص يكون عندنا 4 زائد ك الكل اس 2 خصو يكون كيساوي لنا 3. دونك باش تكون الداله اف متصله في 4 دونك راكم مركزين معايا باش تكون الداله اف متصله في 4 قلنا خاص على اليمين يكون كيساوي لنا على اليسار. دونك على اليمين خرجت لنا كتساوي 3 وعلى اليسار خرجت لنا كتساوي 4 زائد ك اس 2. دونك باش يكون لينا متصله خاص يكون 4 زائد ك اس 2 تكون كتساوي لنا 3. دونك فوالا خاص يكون 4 زائد ك اس 2 كتساوي 3. دابا خصنا نحدو حنا القيم ديال ك نعطيوها القيم باش نعرفوا القيم ديال ك باش تولي لينا اف داله متصله في 4. دونك هنايا غادي ننشرو غتخرج لنا هي ك اس 2 زائد 8 ك زائد 16 كتساوي 3. هنا غير نشرنا هادي دونك غادي نديو 3 لهاد الجهه عطاك هي ك اس 2 زائد 8 ك زائد 16 ناقص 3 راه هي زائد 13. دونك فاش دينا 3 لهاد الجهه دونك كتساوي 0. دونك هنايا خرجت لنا معادله من الدرجه الثانيه غادي نحلوا هذه المعادله. دونك الحل ديالها هو اللي يعطينا القيم ديال ك. المهم غادي نحلوا عادي بحال المعادله من الدرجه الثانيه. نحسبوا دلتا اللي هو بي اس 2 ناقص 4 سي. التذكير بي راه هو هذا هي هاد زعما 1 فوا ك والسي راه هي 16. دونك بي اس 2 اللي هي 8 اس 2 ناقص 4 في 1 فوا 16 دونك فوالا دلتا كتعطينا كتساوي 12 كبر من صفر. دونك عندنا جوج الحلول ك1 كيساوي ناقص بي ناقص جذر دلتا على جوج وعندنا ك2 كيساوي ناقص بي زائد جذر دلتا على جوج دونك غادي نعوضو ناقص بي اللي هي ناقص 8 ناقص جذر 12 على جوج وك2 كيساوي ناقص بي زائد جذر 12 على جوج. دونك فوالا هادي هي ناقص 8 ناقص جوج جذر 3 على جوج وك2 كيساوي ناقص 8 زائد جوج جذر 3 على جوج. دونك غادي نختزلو بجوج دونك غتبقى لينا من الفوق ناقص 4 ناقص جذر 3 وك2 غادي تبقى لينا هي ناقص 4 زائد جذر 3. اختزلنا هنا جوج حيدناهم بقات لينا هذه. دونك فوالا هادو هما الحلول. ومنه الداله اف متصله في 4 في النقطة 4 إذا وفقت إذا كانت ك كتنتمي لنا ناقص 4 ناقص جذر 3 دونك أولا ناقص 4 زائد جذر 3. فوالا دونك هادو هما جوج القيم ديال ك باش باش الدالة اف تكون متصلة في 4. دونك فوالا هذا هو التمرين. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوه مزيان.
فهنايا كنبينوا كيفاش اننا نبينوا الداله المتصله. حنا كنعرفوا ان الداله المتصله الا كانت دونك كنعرفوا ان الداله كتكون متصله الا كانت الليميت على اليمين كيساوي الليميت على اليسار. هذا هو الجزء ديال الاتصال على اليمين والاتصال على اليسار. كنتمنى انني نكون شرحت لكم بالتفصيل، دونك حاولت انني نديرو في هذا الجزء باش تفهموه مزيان، باش تشدوه مزيان. هكا فاش نجزء لكم هاد لي تروك ان شاء الله غادي تلقاو راسكم ان كل حاجه كتشدوها مزيان، كتفهموا منها تمارين باش ندوزو لحاجه اخرى ان شاء الله. دونك فوالا هادي راه الفيديو، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم. تخليو لي لايك ودير في كومونتير كي جاتكم لا فيديو. متنسوش انكم تابعوني على انستغرام ديالي، نخليكم هنايا في الجنب. يلا نخليكم حتى المره الجايه ان شاء الله.